شنو؟ بس أيوة ويلاه، أيوة سيدتها. ويلاه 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 يا لما بكت مولاتي سيدتي رقية عليه السلام، يزيد سمع الضجة قال وما هذه الضجة؟ قال هناك طفلة اسمها رقية ابنة الإمام الحسين تريد أباها. قال اذهبوا بالقيس لعلها ترتاح. أين المنادي وسيدتها؟ هذه الصرخة لي صرخة عددك يهز هذا المكان. أيوة ينادي وحسينا، أين المنادي وشهيدا، أين المنادي وسيدتها؟ نعم أيها المؤمنون الموالون، لما سمع يزيد عليه اللعنة أين المنادي وسيدتها؟
رقية على الورد. آف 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 يا آف آف يا يما. شوفوا هذا طفلة ايش سوت بيكم؟ اما كيف الحقيقة لا تشوفها بعينك. تدرون زينب صار بيها، تدرون رقية صار بيها. تقول انا كنت امر وانا بكلمته وكل امامه وكل اخوت بخدمتي. انا هيج تالى المنع من صب دمعتي يا رقية. اي والغراب من نحجك فرد حكاية. راسي حاير يعتنيها عالرمح واسمع بجيها. تدري لطمتك وبجك اهم من التصوير. التصوير ما راح يجيبك بشي.